واش؟ هاني جبت لك الفاتورات باه تسينيا اليوم. ها هي اولتها، ها هي النظر. تاع شنو؟ هذه فاتوره هاي، شوفها مليح باه نشوف نتاعش هذه، راني نسقسي فيك. ايه، هذه تاع القرط اللي جبناها للهوايش. ما تقوليش الهوايش، قداه ال résultat نتاعها؟ قداه المبلغ؟ ياي 22 مليون و500. 22 مليون كل قرط ولا؟ لا، هي فيها خدامين و transport و خدامين و transport، هذه كل ما تلحقش 200 الف. هاي تاع الخدامين اللي بعثناهم détachement mission معاك. خليني من détachement، هذه وحدها وهذه اعطيني، لا اهدر لي على قضية القرط، انا نحاول نفهم. ها هي ثم السومه تاعها، ها 22 مليون و500. 22 مليون وكل راحت قرط؟ ايه. وجاي معني ومصحح.